اجمل واحلى تحية لعريسنا الغالي احمد بوحبوح، اجمل تحية لفرقتنا الموسيقية، هاي اجمل واحلى تحية لمصورنا الغالي. ليلة سعيدة. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. تراسل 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 دمع عيني على الوجنامه، دمع عيني دمع عيني. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. بويا على الوجنة تراسل وخبرك يا ولف جسمي. أخبرك يا وليمي بجسمي، والله تراسل ولو مرسل من عندمك، ولو مرسل من عندمك تراسل. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. تراسي لطيب ولا يضيل اي الم بيا انا يا ابويا، سادة سادة حديث الخمر لا تطري، خايف سادة وشربت عليك تدري شلون، خايف سادة يا أهل الديوانية حبل وليد وأهل طلعوا، احب الوليد واهله طلعوا، خايف ساده خاف ابو سنة ولا يشعرون بيه. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. بعيد استمر منهم يا قلبي. من الضوج حبيب الليلة زعلان، من الضوج حبيب الليلة زعلان، هو انا على مود الليلة سكران. النشر والبث الشبكي. عباس الموسوي. نرجع من قبل اثنين الصحبان، احنا اثنين والثالث منريد، احنا اثنين والثالث منريد منريد، ثالث من يطف نحسبه الشيطان، من الضوج حبيب الليلة زعلان، وانا على مود الليلة سكران، يجي في الصبح حتى مشراضي، ونرجع من قبل اثنين صحبان، احنا اثنين والثالث منريد. النشر والبث الشبكية عباس الموسوية. حج ارشد ابوي، بعد ارشد يعني فؤاد، بعد فؤاد ابو موسى ابوي، احمد رسول، ابراهيم عزيز، علاء الدون ابوي، نبيل العريس، بعد العريس يعني حج ارشد ابوي، الاول على القاعة ابوي حج ارشد، بعد حج ارشد يعني حج ارشد حبيبي. ايه ايه. من ولد عذاب ابويا؟ حسين عذاب، علاو عذاب، كرار بن عذاب، لعيون الشلبي. النشر والبث الشبكية عباس الموسوية. على عذاب ابويا. ها اي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، أتمنى قض لي الحلق بحلكون، أتمنى قض لي الحلق بحلكون، طيب مستمر انا نطيك فوق العيون، اتمنى قض لي حلق بحلكون، اتمنى قض لي حلق بحلكون، واستمر انا نطيك فوق العيون. تبقى الديوانية يا ابو سويب ابويا، خطارنا ابويا، خطار كم ابويا، العمارة ابويا، حبيبي يا حبيبي. ايه. هذا الاس، هذا الاس ابويا، الحجر الكرد ابويا، اهل الدغاره ابويا، اهل الدغاره على راسي ابو مصطفى ابويا، حمود مصطفى الغالي، ولد عمك ابويا، الفرقة الموسيقية يعني العريس، يبقى العريس حبيبي. من لك، من لك حبيبي. كل الحضور مطلوبين على ال stage ابوي اهل الدغاره. اي هذا الاس كربل ابوي، طويريج مسيب ابوي، حامي ابوي، احلى حامية يعني احلى حامية ابوي. النواة الثاني ابوي، فرقه السابعة ابوي. يا حبيبي يا حبيبي احمد عبد الجبار ابوي، هذا الاس سمنا الاس احمد عبد الجبار ابوي، يعني هذا الاس ابوي احمد عبد الجبار من المسيب لطويرج ابوي، احمد عبد الجبار هذا الاس ابوي. الك يا حبيبي.